باش ما يضيعش دابا. صافي نطحن. واش غدير؟ لا خليه ما طحنوش. لا، قلت لي نسول. هو لاحو قال لك واش نطحن، لا ما طحنش. لا، قلت لي نسول. هنا هو. اشنو؟ النافع حبيت حلوه، باقي كاع ما طحنتش. نعطيهم لك. شحال هذا ديري كامل؟ غاديرو نص كاع. قرفة كاملة. لا، كلها. بزاف وقيل صافي. يلا. صافي. يلا يلا اجي. ياك، يلا سير. واش تاعك. حيدا؟ ها. يلا غتجيك راه 2 كيلو. 2 كيلو وربع طحين، عاد غنزيد الزنجلان واللوز. نزيدو مصاينين. شو البنات، الدري كيدير كل شيء، والله الا ما قال خلط، ما قال درتي مسكه كامله. اه، كلها. واش هذا سلو؟ هم؟ سلو. لا. درت نص شحال ونص لا. لا، درت كيلو كله لين وعاد نزيد نص كيلو مطحون، زعما غير مقرمش. اشنو بقى دابا؟ هادو جوج جوزات دابا راه. نور الفنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد. كبيدات، غبرت عليكم، نهار وراكم شنو طرا ليا. واه يا اختي، واش طرا ليا يا البنات؟ مشيت فيها جمله. اختي، انا ملي ما حماقيتش نحمد الله ونشكر. عاوني جاب لي جافيل وسانيكروا اختي. هاك. با العاوني عنده جافيل وسانيكروا من داك الشهر الرفيع. سيري سكتي. شكرا با العاوني. قلت لكم البنات اش طرا ليا وجرى ليا، واجي تسمعوا حكايتي. قالت البنات معلمه بيا، هزيت يا سامي تليفون فورماطيتيها البنات. مشات القناه، مشى الانستغرام، مشى التيك توك، مشى ال contact، مشى كلشي البنات. تخيلوا معايا التليفون صافي بحال يلاه خديته. والمشكل البنات هو انني قسما بالله ما نكذب عليكم، دائما عندي مشكل في ال mot de passe، دائما ما كنحفظش ال mot de passe، دائما مرول ليا. ولكن البنات ما نكذبش عليكم، قناتي bien sécurisée، دايره لها واحد الجيمال احتياطي، يعني الحمد لله عندي كلتا زعما الوسائل باش نرجعها. غير هي داك ال dérangement وعيط ودير وجبد. قلت لكم الكبيدات، غتشوفوا انا حلفت ما نبقاش زعما كاينه نبارطاجي معاكم شي فيديو اللي خايب ولا سلبي. فكانوا بزاف ديال الامور البنات، ما نقولش لكم بزاف المشاكل، ولكن انا ايفيتيت انني نبارطاجي معاكم. دابا انا كما كتشوفوا في الدار، العواشر هذه، الوليدات ما عندي ما غنديرها. كبيدات، ضروري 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 خصني ندوز العواشر في داري مع وليداتي. ايوا البنات، امين تقدى شويه ديال السلو، غنسالي غنبارطاجي معكم. كنت بغيت ندير معكم كلشي، ولكن هانتوما كتسمعوا البنات. غادي نبارطاجي معكم البنات السفوف. غنعمر واحد الكويس ديال اتاي هو الاول. اختي اختي، يلا كبيدات، على ما نعمر كويسات نتوما معايا، وكنبغيكم بزاف العائله الزوينه الغاليه، وما تنساونيش اختي باللايكات ديالكم. قبل ما نبارطاجي معكم السفوف، نوريكم الطريقه باش تصاوبوا. شوفوا كي كنت واحد. مولاي عبد الله، ويا بني مغرب، ويا اللي تروك شاف الجنة في النهار، عنده 19 جماعة، عنده 19 جماعة. كبيدات ديالي، ايوا اختي، من بعد ما صرفت واحد الكويز ديال اتاي، قلت نوض يا ساره تقعدي بدلي لي الديكور ديال البيت. والبنات حتى هاد الديكور اللي درت والله الا كيعطيني l'espace، فحيدت دوك الطلامط البنات وبغيت نفرش هاد الطلامط، الكرونه. المهم البنات درتها بواحد المسيحه خفيفه، الدنيا نقيه حيت يلاه السيده جات خملت ليا. غير هي ضروري اختي ملي كتبغي تبغي تفرشي خصك ضروري تمسحي. ايوا يا الكبيدات، درتها بواحد المسيحه خفيفه هنايا، تبارك الله الدنيا كتشعل، والله الا سطل البنات الماء خرج بيض. وبدلت الديكور ديال البيت. وهنايا هاد الستارة البنات كان عندي مره السراس وقطعته، بالحق ندمت والله العظيم، mais معليش. ايوا البنات، وهنا وانا راني كنخمل اختي وكنمسح في الحيوط، وواحد تحير يا ما تحير وسطح يا ما تسطح، والله الا محيحه البنات. قلت لكم الكبيدات العواشر هذه. المهم بلا ما نقول لكم كيفاش رجعت داكشي، صافي انا البنات ما بغيتش نبقى ن partager داكشي اللي خايب. صافي العواشر هذه راكم عارفين رجعت بدلت زعما، كاينه الساعة اخرى، صاوبت شوية السلو، الحمد لله. عواشر كبيرة عند الله، والواحد هو اللي يسمح في حقه وربي كبير. هادشي اللي كاين كبيدات. ايوا يا اختي، هنا رانا محيره ونشطح ونقول ما شطحت، ونتحير نقول ما تحيرت. اختي ديما طالعه لي واحد ال moral ما نقولش لكم. يا سلام، شوفوا الكبيدات، شنقول لكم، والله العظيم راه يكون قلبك زوين، الله ربي كبير، والله تا ربي كبير، الحمد لله يا ربي. شي اللي قلبه زوين والله ما يخيب. هذا هو اللي كنقول انا البنات. الزربيه ولات حالتها. انا البنات هاد الزربيه قاسيت معاها بزاف، كنفرشها même pas البنات واحد يومين ولا 3 ايام كتولي كحلة. ولادي اختي ما عندهمش ديك الثقافة ديال حيدوا صبابطكم، واخا تقول لهم شي تابع شي كيجريو ويدخلوا على غفله. الا الدري الصغير ولا الاخر بلا ما نذاكروا عليه الكبيدات. ايوا هادشي اللي كاينه كبيدات. وهنايا والله العظيم الا ما نقولش لكم الدنيا لقيتها نقية صراحه. السيدة اللي خملت تبارك الله عليها ما شاء الله، ضربتها بواحد التخميله ما نقولش لكم. غير هي كما قلت لكم كيبقى ضروري خصك تعاودي اختي، ضروري خصك يبقى تمسحي، كاع عارفين تفرتيت ماكله هادي غبره. ايوا صافي البنات، ومنين لما طلبيت انا راه ما صورتش معكم، انا غنكمل لكم التصوير على ما نسالي. المهم قلت دابا بحال هاد الفيديوهات كيكون فيهم شوية ديال المونتاج، نحيد عليا البنات هادو، من بعد غادي نصور لكم بيت المط كيفاش جا ونخلط معكم السلو. واش حتى الفيديو الثاني ولا هذا ولا ما عرفت، انا غنشوف الكبيدات. المهم الدنيا ولات كتشعل الريحة فنه، وتا داك جافيلو سانيكال ولا كيجيب ليا السيد، واحد السيد الله يعمرها دار، عنده غزالين الصراحه، كيخلي واحد سانيكلو في الدار كتعيط اختي كتغوت، راه وسلو اختي في المقنط. صبري غير صبري اختي، دابا نشاركو معاك، صبري. ويا اختي كي محيحه، حتى السلو باقي ما ساليتوش، وباقا ما ساليتوش. شوفوا عباد الله، انا باقا ما ساليتوش هو. باقا ما تسالي ولا ما تساليش، ندوقو بعدا نقول لك واش غايدير. واش كيحلوا ليا نتوما؟ شوفوا انا دايرة لي السلوفه نتوما، شوف يلا. دابا الخوت بغيت ندوق السلو باش نقول له واش يزيد زوين، واش تعذب راسها ولا ما تعذبش راسها. كان زوين غنقول لها كملي عذبي راسك، كان خايب نقول لها ما تعذبي، حيت انا حياتي ما نقولش لا لا هذا. حياني عليك. شوف البنات، الدراري عندهم بروجيات ديال اشارة المرور. إشارة المرور. قال لك غيديروا لهم غدا، شنو غيدير لكم اسماعيل؟ المرور غادي واحد. غتقعد بحال هكا وتلصق. يلا كل واحد غيدير ال projet ديالو باش ن partager معاهم. دابا هذا الا كان هذا اش خاصك دير لك تجاه الطوموبيله؟ هذيك لا شعل الخضر. ها ولا كان وشعل هذا الصفر. هذاك كيعطيك سميتو إشارة باش الحمر، باش تطلق السرعة الحمر جاي. هذاك حيت يقول تعلمك زعما فاش يطلع تعلمك، حيت قلتي لي فاش شحال تي زعما تيقول لك تنقص السرعة حيت الحمر الضو جاي، ما خصكش. صحيح ولا غلط الاستاذ؟ ها؟ اه دابا هذا كيعلمك الليمون، كيعلمك زعما. انا واخا مدوزه ال permis البنات، ما حافظاش هادشي، ما نكذب عليكم. وهذا امين، شحال جبت انا في الامتحان؟ جبتي ماشي 46. جبت، لا قسما بالله جبت 38، 38 ياك على 40. على لا 32. جبت 38 انا. هما سؤال. 32 سؤال. 40 سؤال. 32 نقطة خصك تجيبي، كيعطوك 40 سؤال. انا جبت 38 سؤال. وإيه، كيعطوك 40 سؤال. ونسيت. خاصك البنات. تجيبي 32 تجيبيهم، جبتي مزيان. انا جبت المهم 38. لا جبتي اقل من 31 ولا 30 ضربك train 32. البنات 38 ولكن نسيت كلشي. انا الخوت المرة الاولى جبت 27. اه سقطت، انا ما سقطتش. 27 والله الا جيت بيك راه كنبكي، ما تسقطعتش ليا، ولكن درت coach زكريا ريح الارض، درت داك coach زكريا كنصحكم بها الخوت. اللي بغى يدوز coach زكريا انا هو اللي زكريا نفعني. زوين. كي علاش coach زكريا؟ هادشي البلاكه الزرقاء، كيقول لك l'autoroute، لا شي البلاكه الزرقاء ولا كان الخط متصل ولا كان هنا ولا هادي ولا كان الخط ماشي منتصل. متصل. تيوريك اي حاجه، وتبعتو ريحت في قهوة وتبعتو ومشيت، وان شاء الله جاب الله التيسير وال permis هو عندنا. ايوا خويا انا ما سقطت لا في السوق الحمد لله، لا فهمت. عرفتي البنات بحال غاديين لشي جلسه، عرفتي الخلعة شدانا. كان الحمد لله كلشي. دابا وليداتي عندهم projet ديال اشارة المرور، يلا كبيدات، ها هو السفوفه البنات. تن من بعد غادي ن partager معكم. دابا بغيت نختم معكم الفيديو، وهنا غنقول لكم نهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو.